تصبح على خير حبيبي. أنت لم تغلقي الباب، أليس كذلك؟ دخل العملاق الصغير. أريح المنزل يحترق، المنزل يحترق، أريح المنزل يحترق، المنزل يحترق. قليلا هنا، قليلا هنا، أكثر قليلا هنا، أكثر قليلا هنا. واو، انظر إلى ذلك. الغواص تغوص.
قوانين احترام الآخرين. تتحدث يتحدث شخص لا تضحك على الناس. لا تقل أشياء سيئة. يجب أن تكون مهذبا. ولا تكتب على الجدران.
كبيرة. قوانين احترام الآخرين. تتحدث عندما يتحدث شخص لا تضحك على الناس. أشياء سيئة. يجب